طبعا يا قلب عندكم ها طيز السناوي يسوي روحه كفو، هاي دور واقع. قلت له تعال الحلة، شوفوا يا قلبي شلون سلمها تراب. قلت له راح ادزلك رقمه وتعال للثورة. شوفوا يا قلبي يقول ام الحلوين، قصده احنا ندور حلوين صحيح. ابن القح والله بس keyboard باي يقول مالي نسوان ما ادري شنو، جيب لك جبان عيار بكس امك، فرخ keyboard فرخ مازنجر ابن الحيوان. بقول يا قلبي قال يلا تعال. شوفوا يا قلبي سلمها تراب، باع باع شلون طفرة. هاي طفرة أهل السنة من الواقع، إذا يندون بالواقع أقتلهم بالنعال. ابن القحبة يدور الواقع من يصير صديق يظل بس keyboard. عيار بكس أمهاتكم أهل السنة. هذا باوله عير بيك وعير بالحلة. مشيب حيوان جبان، باعوا جبانية هذول أهل السنة، ربهم قاموا سوالي قضية بس طافية. هذا ابن القحبة، هاي طفرة أهل السنة من الواقع، بيهم حظ بس يسوون طافية، وهاي من يصير صديق يطفرون. هاي زلم السنة كتلوا بالنعال، إذا يندون بالواقع أقتلهم بالشحاطة. هاي باعوا يخافون يجون للحلة مخانيث. هذا بن بلاعة العيار. هاي باعوا كلها شردت من عندي. زين مزربة انتم أهل السنة. تسكير ملف أهل الغربية بلعوا طيازة.